واش اللي باجي تتكلم عن المغرب وتستعمل كلام بذيء، قال يديروا في الحشيش. تعرف المغرب يعني باش نحبوا درك كنعمل مقارنة خفيفة. الجزائريين اللي تلاقيتهم في المغرب اللي مشاو يناصروا اتحاد العاصمة دهشوا، اللي لاقي يقول لي يا خويا كيفاش هادو هاك ما عندهمش بترول، ما عندهمش بترول راهم خير منا. ما تقدرش تقارن دار البيضاء بالجزائر العاصمة، تقدرش تقارن الرباط بالجزائر العاصمة، تقدرش تقارن طنجة بالجزائر العاصمة. ما تجيش تقول لي رانا خير من تونس وخير من المغرب والصحافة المبطحة لما تجي تقول راكم تدافعوا على المغرب. أنا ما ندافعش على المغرب، نقولها ونعاودها. المغرب عنده رجاله وعنده نساء تاعو، عنده ولاده اللي يدافعوا عليه. سمعت المغرب كي نشوف هكذا نقول علاش ماشي بلادي كي هكذا. وكل الجزائريين اللي مشاو للمغرب متأكدين أنه غلق الحدود السبب تاعو انه باش الجزائريين ما يكتشفوش المغرب، ما يعرفوش كاش داير المغرب وما يديروش ثورة. لو تفتح الحدود ما بين الجزائر ووجده، ما بين الجزائر والمغرب، الناس يدخلوا لوجده يشوفوا وجده كيفاش دايرة، والله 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 توقع ثورة في الجزائر.